السلام عليكم. في عمارة فيها ثلاثة ديال الشقق فقط، جبنا لكم شقق فاخرة جديدة للبيع، مساحات كبيرة وفيهم جوج ديال الفصادات شوكة، وفيهم كذلك الدعم والتسليم راه في العين. هاد الشقق الممتازة كاينين في المحاميد سعود بمدينة مراكش، وبقاو معايا نعطيكم التفاصيل والأثمنة. بالنسبة للشقة ديال السفلية ال rez-de-chaussée، المساحة ديالها 91 متر مربع، وفيها ثلاثة ديال الغرف، صالون، séjour، مطبخ مجهز، وجوج ديال الحمامات عصرية بالدوش ديالهم. والثمن ديال هاد السفلية هو 71 مليون. بالنسبة للشقق ديال ال premier وال deuxième، المساحة ديالهم 86 متر مربع، وفيهم ثلاثة ديال الغرف، صالون، مطبخ مجهز، حمام عصري بالدوش. وبالنسبة للثمن هو 72 مليون. فحاولوا ما تفلتوش هاد الفرصة، فهاد الشقق راه دغيا تيتباعوا. اتصلوا بنا على رقم الهاتف اللي كيبان لكم في الشاشة، والى فيديو قادم ان شاء الله.